الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبفضله تتحقق الخيرات وبجوده تنزل البركات وبكرمه تعلو الدرجات. ربنا لك الحمد على الختام، ربنا لك الحمد على التمام. الحمد لله أولا، الحمد لله آخرا، الحمد لله ظاهرا، الحمد لله باطنا. صدق الله العظيم التواب الغفور الوهاب الذي خضعت لعظمته الرقاب وذلت لجبروته الصعاب ولانت لقدرته الشدائد الصلاب. رب الأرباب ومسبب الأسباب ومنزل الكتاب وخالق خلقه من تراب. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذو الطول لا إله إلا هو عليه توكلنا وإليه المتاب. وصلوات ربنا وسلامه على نبينا المختار سيد الأبرار وقائد الأطهار عليه أفضل الصلاة والسلام. ما تعاقب الليل والنهار وما غردت الأطيار وعدد ورق الأشجار وعدد قطر الأمطار وعدد ما أظلم عليه الليل وأشرق عليه النهار. اللهم لك الحمد على نعمة الإسلام ولك الحمد على نعمة إدراك شهر رمضان ولك الحمد على نعمة الصيام والقيام ولك الحمد على نعمة ختم القرآن. اللهم لك الحمد حمدا حمدا ولك الشكر شكرا شكرا. لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. صدق الله ومن أصدق من الله قيلا ومن أصدق من الله حديثا. صدق الله الواحد الماجد الكريم الشاهد العليم الغفور الشكور الحليم. قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم. اللهم لك الحمد على تتابع إحسانك وترادف امتنانك ولك الحمد على ما يسرته من صيام شهر رمضان وقيامه وتلاوة كتابك العزيز الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك نواصينا بيدك ماض فينا حكمك عدل فينا قضاؤك. نسألك اللهم بكل اسم ولك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم اجعلنا ممن يقرأ القرآن فيرقى ولا تجعلنا ممن يقرأ القرآن فيشقى. اللهم اجعلنا ممن يقيم حدوده وحروفه ولا تجعلنا ممن يقيم حروفه ويضيع حدوده. واجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك.
اللهم ألبسنا به الحلل وأسكننا به الظلل واجعلنا به عند الجزاء من الفائزين وعند النعماء من الشاكرين وعند البلاء من الصابرين ولا تجعلنا ممن استهوته الشياطين فشغلته بالدنيا عن الدين فأصبح من النادمين يا رب العالمين. اللهم اجعلنا بتلاوة كتابك منتفعين وإلى لذيذ خطابه مستمعين ولأوامره ونواهيه خاضعين وعند ختمه من الفائزين ولثوابه حائزين ولك في جميع شهورنا ذاكرين ولك في جميع أمورنا راجين يا رب العالمين. اللهم اجعلنا ممن حفظوا للقرآن حرمته وعظموا مكانته وتأدبوا بآدابه وأرادوا بتلاوته مغفرتك ورضوانك والفوز بجنانك. اللهم اجعلنا ممن يقال له يوم القيامة اقرأ وارق ورتل كما كنت ترتل في الدنيا فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها. اللهم اجعلنا منهم اللهم اجعلنا منهم برحمتك يا أرحم الراحمين. لا إله إلا الله عدد ما مشى فوق الأرضين ودرج والحمد لله الذي بيده مفاتيح الفرج يا فرجنا إذا أغلقت الأبواب ويا رجاءنا إذا انقطعت الأسباب وحيل بيننا وبين الأهل والأصحاب. اللهم أيقظنا لتدارك بقايا أعمالنا ووفقنا للتزود من الخير والاستكثار واجعلنا ممن قبلت صيامه وقيامه وأسعدته بطاعتك فاستعد لما أمامه وغفرت زلله وإجرامه يا رب العالمين. اللهم يا ربنا ويا خالقنا ويا رازقنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تغفر لنا وترحمنا. اللهم لا تجعل بيننا وبينك في رزقنا أحدا سواك واجعلنا أغنى خلقك بك وأفقر عبادك إليك وهب لنا غنى لا يطغينا وصحة لا تلهينا وأغننا اللهم عمن أغنيته عنا واجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله وتوفنا وأنت راض عنا غير غضبان واجعلنا في موقف القيامة آمنين مع الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون يا رب العالمين. اللهم تقبل منا ختم القرآن اللهم تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان من خطأ أو نسيان أو تحريف أو تغيير أو زيادة أو نقصان. اللهم آمنا من عذاب القبر يا رب العالمين. اللهم اختم لنا بخير واجعل عواقب أمورنا إلى خير يا رب العالمين. اللهم اجعل ختمتنا هذه ختمة مقبولة مباركة على من قرأها وسمعها وأمن على دعائها يا رب العالمين. لا إله إلا
الظالمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لموتى المسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم وارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه تحت الجنادل والتراب وحدنا يا رب العالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم أنجِ إخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم كن معهم مؤيدا ونصيرا ومعينا وظهيرا. اللهم طهر المسجد الأقصى من دراثي اليهود. اللهم اجعله عزيزا شامخا إلى يوم الدين وارزقنا فيه صلاة قبل الممات يا رب العالمين. اللهم اصلح شبابنا وشباب المسلمين ووفق نساءنا ونساء المسلمين. اللهم وفق الحاضرات منهن خاصة. اللهم اجعلهن هاديات مهديات قانتات تائبات. اللهم وفقهن وسددهن. اللهم حقق آمالهن وارزقهن يا رب العالمين. اللهم وفق من لنا هذا الجامع المبارك. اللهم اغفر لها ولوالديها واجعل ذلك في ميزان حسناتها يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم يا رب العالمين. اللهم اغفر لوالدينا ووالدي والدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم من كان من والدينا حيا فمتعه بالصحة والعافية ومن كان منهم تحت أطباق الثرى اللهم فأنزل على قبره شابيب الرحمات يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا واقض ديوننا وتقبل توباتنا وامح حوباتنا واجب دعواتنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اجعلنا ممن وفق لقيام ليلة القدر فكتب له كل خير وأجر ومحي عنه كل ذنب ووزر. اللهم إنا نسألك خير هذه الليلة بركتها وفتحها وهداها يا رب العالمين. إلهنا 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 قد حضرنا ختم كتابك ونخنا مطايانا ببابك فلا تطردنا عن جنابك فلا تطردنا عن جنابك. فإن طردتنا فإنه لا حول لنا ولا قوة لنا إلا بك. اللهم اختم لنا شهر رمضان برضوانك. اللهم اختم لنا شهر رمضان برضوانك
واجعل مآلنا إلى جناتك وأعذنا من عقوبتك ونيرانك يا رب العالمين. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا ودعاءنا وختمنا لكتابك. اللهم لا تردنا خائبين ولا عن رحمتك مطرودين. اللهم لا تجعل شهرنا يفارقنا إلا وقد غفرت لنا إلا وقد أعطيتنا سلنا إلا وقد أعتقتنا من النار اللهم كما سلمتنا لرمضان فتسلمه منا خالصا متقبلا. اللهم كما سلمتنا وبلغتنا رمضان فتقبله منا يا رب العالمين. إلهنا ليس في الوجود رب سواك فندعوه وليس لنا إله غيرك فنرجوه. إلهنا عبيدك سوانا كثير وليس لنا رب سواك فلا تخيب رجاءنا. اللهم لا تخيب رجاءنا اللهم وأعطنا سبلنا يا رب العالمين. اللهم اختم لنا بخير واجعل عواقب أمورنا إلى خير يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الأمان والعفو عما سلف وكان من الذنوب والعصيان يا رب العالمين. اللهم قصر عنه رأينا وضعف عنه علمنا وعملنا ولم تبلغه مسألتنا من خير وعدته أحدا من عبادك أو خير أنت معطيه أحدا من عبادك. اللهم فإنا نرغب إليك فيه ونسألك إياه برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم لا تفرق جمعنا هذا إلا بذنب مغفور وسعي مشكور وعمل صالح متقبل مبرور يا عزيز يا غفور يا عزيز يا غفور برحمتك وفضلك يا رب العالمين. اللهم صل وسلم على نبينا محمد عدد ما ذكره الذاكرون وصل عليه عدد ما شكر الشاكرون وصل عليه ما اختلف الليل والنهار يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما